قل لي سامحني سيدي. باهي. قل. سامحتي انت وسي خويا. ايه. سامحت. كلمته احكي له توفى كلمته. الله يرحمه وينعم. لا لا يرحمه. سامحيه. كل حاجة بلاصتها ابوه توفى من لازم تعزيت والراجل قلت له بركة. باهي خويا باهي، راكم ان شاء الله في live مع بعضكم. انا عارف. يحل راهو سيكو راهو في ال domaine نتاعنا هذايا راه. بيبان. اما انا كلمته كل حاجة بلاصتها، فهمت خويا؟ oui. حاجه. بالطبيعة بالطبيعه. استنى، عندك جانك في الدنيا اكيد. تسمع اللي تحكيه في الموسيقى الكل موجود كيما في الموسيقى بالضبط. باهي، تعرف دخلت بكري كتبت انا في تيك توك ال live باش نشوف هكا شوية فازات انت ما مهبطينهم لك ولا لقيت عند هذه مرة حطوك في ال teaser. قال لك وانت واحد حط لك سلاح في راسك والاخر حط سكينة في جنبك. زوج صحابي بيتي معي في الدار، والله والله على فلوس، على فلوس وضفر. est-ce que فضيتها بالكلام معاهم؟ لا، قلت له تيري، قلت له اضرب تيري، ما انت تيري، قلت له حط لي فلوس. هما انت عارفهم يكبسوا ولا ينجموا؟ قال لي جيب ماكش تبكي، قلت له تيري باش نموت نبكي تيري، والله معك بالرسمي والله. قاعدين نحكي لك حكاية، قاعدين في قاعدة احنا وانا كيما نقولوا زوج صحابي، عندي طفله انا غاديك فهمت، قاعد في دارها معاها. زوج صحابي يصوم عليهم حاجة في بلاصة ما عندهم وين يقعدوا، جبتهم من دار الطفلة فهمت. وانا الطفلة كي نخدم بها نخدم فهمت شنو؟ اخي هو جاني قال لي خلي كيما نقولوا نعمل من الطفلة، اخي انا قلت له لا ما يجيش تحكي فيه، فهمت؟ بالطبيعة. يا اخي جابوا هذاهم اصحابهم عشان حط برنوس الطفلة قاعدة بحذايا. قلت له كف فهمت، ضربت الطفلة حاسي وتاكشت انا وياه كل وين عطيت 6 ملايين، 6000 دولار و 6000 دولار كل 12 ياخذوا بهم على اساس ولا شنو يكا. وانا كي مشيت السيد هو صاحب الحفلات. تو فهمت علاش في ال story كتب باش مثال شا. مشيت للسيد الحفلات، فهمت كيفاش؟ في كندا هذا رانا نحكي. في كندا في كندا. قلت له اسمعني راهو عيب صاحبك يعرف كيفاش شنو، قال لي جرب. قلت له صاحبي هذاك غلط ولا ماهوش غلط باش نجي معاك، قلت له ديك جاب بالي هيك هما ناخذوا، انا قلت هزت الفلوس خبيت الفلوس عاد رقدت، يقوم الصباح ويتعطي لي فردي راسي وعاد سكينة قال لي لهم الفلوس. OK. قلت له ما عنديش فلوس، تيري يلا معناها تيري. هذا. اضرب تيري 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 ايش خرجت، وقال لي شبيك ماكش تبكي زاد، قلت له تيري فهمت كيفاش؟ خرجت. تعمل برشا مشاكل فيها. لا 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 نعمل اللي يلزم. شنو هي نوع المشاكل اللي تصادفك في كندا؟ معناتها شنو هي اكثر المشاكل اللي ماذا بيك تبعد عليهم اما تلقى روحك محطوط فيهم؟ كيما هكا فازت période نتاع امور بنات، باش تخدم بالبنات فهمت، sécurité نتاع بنات فهمت، معناتها الطفلة باش تخدم ال sécurité نتاعها stripteaseuse ولا شنو انت sécurité. شكون انت؟ من عندي. بالرسمي؟ والله براد. وفرد وقت قاعد تمزك؟ non وقتها مازلت ما مزكتش. تسمعنيش نتعرف عليك بالبيع على الاخر. نتعرف عليك بالبيع على الاخر. حتى وين قال؟ قال لي باك مع 5. INEPS و kiné préparateur physique و physiothérapeute. شنو bac plus 5؟ تحكي بالرسمي؟ والله. impossible. سامحني الكاميرا. علاش impossible براد؟ خاطر ما والله ما عنديش فيك انا. عايز بلاصتها. انا شكون bac plus قداش ترى؟ 3. نعم. c'est médecin. حطينا physiothérapeute. حطينا physiothérapeute. حطينا طبيب. انا صدقتوش، انا صدقت. تبنيش ولا رسمي تبنيش انا عندي. anesthésiste. anesthésiste. درت ال IHEC. انا INEPS ومن بعد centre. IHEC وكملت من بعد في الليبا في زغوان. قلت خلي بعد الليبا. انا في المية بعد الليبا الحقيقة. والله العظيم والله. هاي وقتاش علاش خرجت ساعة من تونس؟ عندك خوات لا؟ عندي اختي كلها. كهوا. باهي علاش خرجت من تونس؟ وقتاش خرجت في العام خرجت فيه؟ خرجت 2015 2015. 2015 قداش عمرك؟ 22. 22 سنة لا تخدم لحد شيء، عمرك خدمت في تونس؟ خدمت. خدمت معناتها في قبل 22. خدمت serveur في بلادي دار. هاي؟ طردوني ضربتها بالباك. والله. عاودني طفلة نعرفها انا نسلم عليه اختها واحد معاه قال لي نبرر نخدم مدري ايش عمل لي تبقى قلت له جاي راح بسوريا ومشيت. باهي طلعت خويا لكندا، انت ساعة كنت تمزك من يدي في تونس. مزكت قبل اللي راه تقصيرات كلها. اللي تصور كنت تمزك في تونس. كانوا يعرفوك في بنزرتك هو حتى بنزرت non جبنا صغار وقتها. نحكي لك كان عندي كرهبة نحطوا معناتها بازوكا موزيكا من حومه لحومه نبداو ونرابيو وناخذوا. ترابيو. طلعت كان طلعت وحدك؟ لا طلعت انا ومارتينو. صرت طلعت وحدي قبلها بجمعتين ما دخلت عليها. OK عشت غاديك بديت تتحرك وتمزك ديما موزيكا non ال période الاولى. موزيكا عملتها غرام من الاول غرام من مغروم من صغير. لا مغروم بس كانت culture وعملت break dance. شكون مثلا قبل كيما الناس الكل توباك وبيجي وذوكم فهمت راكيم وفازات هكا فهمت. OK باهي تغرمت ببلتي قبل؟ لا فما غناء سمعت بلتي وسمعت اسمه فاكابوندو كنت تعرف فاكابوندو نرجع سنين انت ليه جيت تعرف نعطيك نكسر فمي ولا وجهه كيف البومه. معناتها بديت ترابي من 2014 كيكا 2013 طبعا اللي ذولي شوية non رابيت الاغنية سجلتها ذولي 2012 فزايك 2012. وقتاش تحركت الموزيك؟ بعد في كندا تحركت كندا 2022 ذولي وقت اللي عملت freestyle. تعرفوا جاتوزو؟ صاحبي شنو نعرف؟ صاحبي وخويا وعشيري. جاتوزو بالليل بالرسمي؟ وعز الناس وسيدي الرجال نحبوا ياسر الطفل هذاك. خوه الكبير صاحبي فارس صاحبي خوه الوسطاني زاد صاحبي شوي سو. OK تعرف تقابلت في كندا تعرف؟ صاحبي قلت لك صاحبي يعجبكش صاحبي على الاخر زاد نحبوا برشا زاد طفل سيدي الرجال راه جاتوزو. حكي لك بويا ترى تعرف شنو يعمل توا جاتوزو؟ IRL اللي هو live بالتليفون في الكيك ويخرج يمشي لتايلاند وكل حاجة التربية نتاعو. قسما بالله ما نقول طفل اي ويمشي مش خصيص راه مش خصيص احنا جاتوزو العباد ترى فيه كيكبر ويتفكر مش خصيص يعطي واحد بنيه راه يقعد بنده وراسه يتنطط. وخوه الكبير فارس ريت جاتوزو ضربه في اثنين. واحلف قسما بالله خوه اولاني في المرس متذكر خوه جاتوزو ضربه في اثنين والسوق كيف متوسط ما بيناتهم الزوج فهمت؟ بركان عليهم ثلاثة ولا عندهم génétique. طبعا ال entourage اللي داير بيك في كندا اول ما طلعت هو معناتها توانسة؟ فما اما توانسة. وكيفاش تعرفت على العباد؟ كيفاش بديت تتعرف على العباد ودخلت في اولاد؟ عندي صاحبي سام من زاد زياد، تحية لزياد، تحية زياد عزو في العالم بيوتنا هذاك معناتها وقفني من الاول فهمت؟ من الاول تعرف نعرف حد، من بعد واش تقبيه في كندا قال لي راني غادي وقفني ودرا شنو، من بعد عرفت ميمو صاحبي حمادي من حلقة الواد. عجبتك حلقة الواد؟ صاحبي ميمو ومن بعد سيف الوحش وفارس وجاتوز وواحد بديت هو عندكم وليت فما كوميتا معناتها. قداش من واحد؟ برشا كنا برشا الكوميتا هذيا est-ce que كنا بتاع غادي وانتم مع بعضكم كده تقابلوا gang عبارة. Bien sûr gang عبارة ولا gang؟ في الكوميتا هيك gang عبارة مع العباد par exemple في ال groupe هيك الكل عندنا كيما شكون عباد بالحق في gang فهمت؟ فهمت شنو نقصد؟ معناتها من العباد اللي معاك بالحق في gang. شنو معناتها بالحق؟ انا راني انا boss gang ورسمي boss gang. انا عمري كنا نلعب جي ديما boss gang شديد boss gang بتري باغوس معناتها راني معناتها تبدا تدخل جاي صعبة gang صعبة groupe تاع عباد تدخل بعض نحكي لك عباد تتعب فلوس عندها برشا معناتها كما نقولوا فما في الجانج فما براكاجيات فما drogue فما prostitution فما كيفاش تعمل ال est-ce que دخلت قداش قام معمولين كريبس زرق كريبس برجليا طاحت من عيني ساعة بلاتس كريبس صح مش انا فاهم صحاب بلاتس انا بلوتس بلوتس ليه يختال عاد يلا زرق اخمج برشا انا ريتو يا سي مرة بولتا وكريبس ولا لا كريبس على ما زرق احمر احمر يخموا برشا فلوس زرق non عشفك سكين عشفك موز عشفك مزيانه سالي كريبس يا اخي كندريك لامار كي هبط الكليب كريبس كندريك كريبس كندريك ازرق. انت لا انت كريبس انت كي تقول كريبس كريبس هذه اول مرة اللي تحب يقول لي كريبس نسمع كيف لو كنت تبع شكون تبع الكريبس تبع الكريبس ازرق فازرق و كريبس فتحتها بالريق بالواحد الازرق والدنيا حتى كليبي لوز. قداش من واحد مثلا في الجانج هذيك؟ لا ما تنجمش تعرف مستحيل تعرف ما تنجمش تعرف. كريبس كندا هما الكريبس موجودة في العالم bien sûr. اما انتم كريبس كندا كل zone مش كريبس كندا حتى في كندا فما برشا جروبات مش كان في groupe برك فهمت فما برشا جروبات فهمت برشا جروبات صغار وكيك هذيك gang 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 ما تلقاهم كريبس كلهم بريزيدونتيو كريبس فهمت شنو؟ OK وهذيك هي وتبدا كيما نقولوا من الاول تبدا كيما نقولوا شنو شنو هو Recouvrement تبدا نعاود يسالوا فلوس ما يخلصش، انت عندك dette 3 ملايين، تجي للعصابه الكريبس تقول لهم راهو انا هيك نسالوا 3 ملايين ما خلصنيش، يقول لك OK باش نشريها من عندك مليون، تاخذ مليون انت، نمشيو للسيد تقول له هذا رشيناها احنا الجيك تخلص 6 ملايين. إيه، هاي اللعبة وين؟ يطلع هو gangster. عندي السيد اللي هو اللي قدم واحد في 3 ملايين كي يطلع gangster. اموره gangster ايش نقول لك هو شنو يصير؟ هو فما groupe يبداو من الاول اسمه groupe de recouvrement، يمشي وكاكولي واحد يدخل للدار، يشدوك يفتقوك من بعض، يفكوا لك ايش عندك، يعمل فيديو حاجات، يصوروك يعملوك درشنين درشنين، فهمت؟ خلص ما تخلصش تحب العاب انت gangster واحد الكل، يحطوك في مرة ثانية يضربوك بالعب موس، مرة ثالثة يشوتيوك. تحطيت في fight مرة كبيرة، fight كبيرة بتاع 15 ضد 15، 20 ضد 20. لا فماش هكاك، فماش fight ضد. نلعبوا فيه غلط، قسما بالله RP غلط، تو باش تتعرفوا ال RP الليلة، باش نلعبوا رواسة هكاك جروبات كورة مش هكاك. رواسة لا هذيك ادريسات وفازات وصل عليك للدار. هذيا fight 15 ضد 15 ودخل ال boss بتاعهم كله. والله مش باندي، لو باندي ما فماش واحد قوي، فاهم؟ فماش باندي واحد قوي، ما فماش منه، فماش منه. كيما تاكلها تعطيها، فهمت شنو؟ فماش واحد. فما مثلا chef de gang السيد هذاك تابع لل gang، فما chef de gang، chef de gang ما يكونش مع حد. قسم بربي والله ما نحبش نجبد اسمه، اما هكا تقول. هكا تقول هكا. ما ظهر ما déjà تلقى معها عباد بكري، فهمت شنو؟ فاهم هكا تقول، ما بلاش قلب هذيك، فماش رحمه، فماش قلب، كيف ما عندهمش رحمه. لا فماش حاجة اسمها رحمه، تغلط شي ما يرحموكش، تعفسوا كذا يعني ما فماش رحمه. قد ما انت تبدا كيما تقول يا ربي سيبني، قد ما هو ولا جاوب هاني باش نخلص تو هاني لا يشدوك تك تك تك، حسيت يعملوا فيديوهات خايبين برشا، فهمت؟ اي فاهم صح. دوك عريوك يحطوا لك واحد يجيبوا لك gars plastique. مازلت معاهم تو، مازلت كريبس؟ لا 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 قطعت انا ما نكذبش عليك، عملت عمايل وقعدت قدمت من الفلوس من الكريبس؟ مش من الكريبس، من عباد ما فهمتش شنو تابعين معناها، شنو فهمت شنو تبع اريد والله الهب انا ما تصورتكش تحكي شكون معناتها ما اني كل شيء صريحه. انا ما حاجات تعدي وفي توني ما قلقنيش، فهمت؟ فما certains moments ما نحكيهمش، mais تو نحكيهم اكثر من الخربيط. وصلت في ال période خاطر انت وقتها تو عندك برشا، عندك اكثر من 5 سنين 6 سنين من اللي ضربت اكثر من 6 سنين. 2022 تو 2025. لا ده عندي قبل شوية 2022 في بالي. هو ال titre spécial 2022، السلسلة الاولى 2022، السلسلة هي اللي السلسلة الاولى السيرية قلت لك كيف بالله صحيح كيفاش جا ال beat هذاك؟ بعد قداش معناتها، بعد قداش من titre، قداش من محاولة، parce que كانت هدف انه تعمل titre يعمل الهضار spécial يعمل 10 ملايين هذا. ولا عمره ما كان لي هدف يعني، فهمت؟ انا كنت تفرج في راب وعبارة certains moments قلت ما فماش rappeur تونسي اللي نحسه مثلا. كنت تسمع حتى rappeur تونسي؟ si كنت نسمع عبسي، نسمع بالحسن مباير، نسمع جيب حدايا بالحسن مباير. يجي حتى انا جيب حدايا بالحسن في مونريال قابلنا وسيد رئيس. باهي بالحسن. باهي بالحق مثقف ومنظم ويعرف يحكي. ويعرف شو حتى العبسي لازم تجيبه زاد. الله يبارك. عبسي مباير تقشيره كيما قلت لك sinon عباد قدم فاغابوند وفازت هكايا، فاهم؟ اما ريت ماستازيانو تعرف ماستازيانو اللي طلع مع بنتي امازون. لي انا كنت تحط لي titre نسمعوا ماستازيانو ما زاد ماستازيانو سمعته ماستازيانو presque من العباد يعني spécial. هي spécial شنو جات فكرة نتاع freestyle، انت عملت الاولى الثانية كي ريتهم ضربوا عملت الثالثة والرابعة والخامسة حتى التسعة هذا وصلت ولا لا؟ غير 14 10 من بعد عملتهم featuring. featuring صحيح. اما من الاول ما فهمتش الفكرة شيء، من الاول في titre فاهم. بعدها صاحبي مزه يعني مزه تكلم امه مريضه في تونس، كلم صاحبي قال له تعدى spécial في الدوي، قلت له spécial spécial قالت له غادي مشات spécial يا ربي يا pharmacie spécial مشات spécial يا spécial صحيح، فهمت كيفاش يكا. وبعد فاس عرفته باش يضرب لا والله لا هبط موزيكا. est-ce que تيتروات اللي قبل spécial واحد فما ما خير منه، اما العباد ما حلبتش بيه. non ال old school ال boom bap، فهمت؟ انا قبل كنت كيما معناتها spécial كان مختلف على اي حاجة عملتها قبلها. كانوا قبل كيما نقولوا نتبع في l'évolution تاع الموزيك، فاهم؟ معناتها trap new school وقتها مازال فماش ال drill، donc نتبع في l'évolution كي حبيت الراب دخلت على هيك. من بعد قلت طيب مش هذا الراب ال base تاع الراب شنو، فاهم؟ نبداو بال base، نحب ناخذ غادي نبدا بال base. donc رجعت boom bap واحد ودرش نعمل spécial freestyle، فهمت كيفاش؟ ولقيت روحي معناتها في ال boom bap انا، خاطر انا سمع سبيسيريا تتفكرش كيفاش تحرك ال titre، معناتها كيفاش قوي صوت. وين سبيسيريا قوي صوت؟ سبيسيريا اول معناتها est-ce que من النهار الاول عمل 100,000 و200,000 300,000 ما كنتش نتبع انا جماعة، فاهم؟ انت ظهر تو ما تتبعش. بالرسمي نحكي معك. يهموك ارقام ولا ما يهموكش؟ لا الحق لا. à un certain moment يمكن هموني امور فلوس، خاطر كي ريت الارقام فلوس هموني يعني، فهمت كيفاش؟ بالطبيعة. بعد كي صح مع production، صح مع نفسي ماشي، فهمت، ناخذ فلوسي ونهبط. وتهبط. اللي عجبه عجبني، مش عجبه. كيما قلت لك c'est ça، سبيسيريا مشيت فيها في ال style. في كندا الاستوديو كل شيء سجلته غادي في سبيسيريا. كندا سيف كندا. وعندك انا في سبيسيريا انا وهاول حاكم. اما عفيف يا حاج، تحياتي لعفيف. اي صاحبي عفيف ونهار عفيف يا حاج، كنت نبعث له يا عمي عفيف يا حاج قبل ما نضرب من غيري، قلت له راه انا انسان هكا وهكا نعمل برشا، قال لي بعث لي صاحبي مريقل، قال انا قبل ما تعرفني العباد مأمن بيا وجا معايا وجا معنا. مأمن بيك، مأمن بيك. هكاك والله. والله يعطيه الصحة. نحبوا برشا عافية ولا بالراس. والله يعطيه الصحة. لا من هذا سبيسيريا واحد واثنين وثلاثة والكل لا من هذا. مشاو. est-ce que الاول سجلته وحده كي تضرب عملت اثنين وثلاثة ولا؟ انا كل titre نسال كل titre نكتبه قبل ما نحفظش تيتروات، فاهم؟ نكتبوا تو نمشي نسجلوا تو، فهمت؟ ما عنديش كثير نحضر ونعمل، مانيش هكاك، فهمت؟ improvisation تجيني نكتب، sinon ما نجمش نكتب، فهمت؟ نبدا نخرج. هما عالميين. مشاو في حقهم، مشاو سمونا وقتها في قلب. ليه هما كاسحين على الاخر، كاسحين على الاخر، في وسط اللي نحكي لك بيه كنت، فهمت شنو؟ وشدت ما تراوجتش؟ انا وقتها كنت كيما نقولوا ما عنديش وراق، درا شنو طف وغادي عملت وراق وغادي ركزت. صحيح. بعد واحد grade ودرا شنو قصدك هكاك، فهمت؟ ركزت ودنيا. est-ce que بعد واحد واثنين وثلاثة وريتها ماشي. خممت انه c'est bon اللي تعرفيه الكل على جنب وشنو اللي توا كان موزيكا. هكاك عملتها. ملوش روحت. معناتها تو سيء معناتها. قلت موزيكا خرجتني من الشيء هذاك، فهمت شنو؟ خذيت موزيكا ك معناتها échappatoire، باش نبعد من غادي، قلت هاي الموزيكا هاي منعتني الواس بين كان نقعد غادي، فهمت؟ parce que الموزيكا توفر نفس الشيء؟ لا فما راح دير، فما quand même حاجة ما تتشريش بالفلوس، راح حاجة تحبها، فهمت؟ وغرام وتحبها وتعملها، ما عادش خدمة، تولي حاجة تحبها، عبارة انت تو حاجة تحبها، فهمت شنو هي؟ oui ما تقلقش منها وما تفدش منها، فهمت شنو؟ donc اي bien sûr، خاطر انا بطبيعتي ماشي génération اللي كيفي ممكن واللي اصغر كل يعرفوك في الشارع، الحمد لله. لا في الشارع الحمد لله، معناتها في الشارع اموري واضحة، الناس قدروا لي يحبوني الحمد لله، انا نقدر الناس وجانا بها. ما عملت برشا مشاكل الموزيكا، جابت لك زاد برشا مشاكل. ممكن مشاكل الموسيقى ظهر لي بالنسبة لي كنت اسهل برشا مع المشاكل اللي كانت تجي قبل. مشاكل الموسيقى طلعت ما في بالي انا، مشاكل الموسيقى في بالي بالحق. انا مشاكل الموسيقى بالحق معناتها تدخل في clash، كي يبدا واحد مثلا يحكي تعراني باش نقد لك clash، راني نتعارك انا وياك ونجيك واحد ونتعارك نتعارك انا وياك. قداش دخلت من beef تو؟ والله ما نعرفش، يمكن beef تعرفش معناتها beef brother، beef عركة. قول لي قداش دخلت من clash؟ قداش دخلت من clash؟ سامع clash ما نعرفش انا حما شو اسمه تو يرمي في بالي هذاك، شو اسمه livreur عاد ستو قاعد يتكرم يعني كبيعته كان هذوما قلت ريتها فازة. انا ما نحبش ديما، ما نحبش انا نكون السبب نتاع خاطر فما سبب لا شيء يا ودي. لا بالنسبة للمزكريا صارت لي انا مازلت كي جبت مثلا موكا حكينا كلام ولا شيء باز بال style اللي قاعد نجيب في رابورات، باز بال style بروز mais tu sois prêt clash وصلت فيها كلاشات معناتها. اي باز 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 ما عنديش شنو في بالك يعني سي برابورات زاد brother فاش. انت معناتها مشكلتك مع à la base مع بسيكو ام يا اخي، ولات مع خرجت من بسيكو ام. انا ما عنديش مشكلة بسيكو ام، صاروا كلاشات ويعني في بالي باش نتعارك ونعملوا كل ما مشيتش هكاك. شو استوعب ما نعرفش براسي ما نعرفش، ما هو هبط clash apparemment قالوا لي مستر بيست هبط ولا شنو. والله لا tranquille ما تجاوب، ما نجاوبوش انا شديتو ما يختار ما جاوبوش. شنو اللي يختار؟ ليه صحيح؟ طب انا ما جاوبوش، وليت اون موديل صعيب قسما بالله، وليت اون موديل صعيب عجبني. ريت حمد رحمة بوك ريتني والله. هذا بسيكويب عمل حاجة، انا اول واحد العشية في تونس تو بسيكويب مش خصايص، مش خصايص حتى عليه 15 دقيقة brother، فاهم؟ معناتها انا الكوتا نتاعي تو 15 دقيقة، تحب تكلاشيني سيب لي 15 دقيقة تو نسمع كون نرجع لك، sinon نزلق لك كلمتين في titre. نرمي لك الرياض ما نجاوبكش، فهمت؟ مش نعملوا clash سبوا، نعملوا titre اللي هو معناها. انت ما تحب اي، شنو السبب؟ سبب انه خاطر سبب اول حاجه ما نكونوش فرد pôle، ماناش فرد pôle، فهمت؟ انت بتاع تعمل كليب تسقيك وتضحك وتفرغ، انا لا مانيش هكاك، فهمت كيفاش؟ انت بتاع تتفكج وتضحك وتبسمح، انا مانيش هكاك brother، فاهم؟ مانيش فرد pôle في نوع الراب، في نوع الموسيقى، في نوع الحياه، مانيش كيف كيف، فهمت؟ انت ترابي باش تعجب العباد، انا الراب نتاعي نعرف فيه برشا عباد تكرهني ونعرف عباد ياكلوا يسبوني، ما قلقنيش خاطر نعمل في راب انا نحب عليه. انت تكور في حاجة اخرى، فهمت؟ انت تحب تولي star وتحب تولي، انا c'est pas ça mon problème، فهمت؟ ومانيش فرد pôle خاطر الخرا كنت شحت فيا باش في كليبات، كنت شحت فيا باش تعمل معايا titre، كنت شحت فيا في واحد، كنت تدمع قدامي، تهبط دموعك واحد شنو نعرف. انت تعرف من غير ما يرابي معناتها؟ اه هو يعرفني مش نعرف، هو اللي يحكي معايا وانا في كندا ويحكي معايا ونحبك صاحبي واحد انا مش في هذا، وكان الكلام هذا نقول فيه لو نزيد فيه. قبل ما يعمل هيتات معناتها. اه ولا ربي يزيد وربي يعطيه ما يتمنى، وفهمت؟ وربي معاه ونتمنى له كل خير واي عبد من اي معاه. اما اللوك لوك لوك والبق بق وتطلع بالتلفزه ودرسني، مانيش هكاك انا brother، فاهم؟ مانيش الغادي انا في حياتي، فهمت؟ ومانيش culture الراب. قابلتوش بعد ما حكيت بالتلفزه؟ لا، قابلته قبل. قبل. قابلته قبل. بعثتلوش message بعد ما حكيت التلفزه؟ ما بعثتلوش، مبلوكيني، ولا ما بعثتلوش message، بعثت message قول له وين كان جايك؟ انا كيك بعثت message. انت شو تسال كان وين كان جاي؟ ما شو تقول له؟ خاطر مثلا انا ما نعرفش، ما نحبش زاد ندخل في، ينجم يكون هو مثلا نظريته انه كان طيش عليك، راهو يستنى كان في clash و clash و clash تاع عاديه. ايه يحب يعمل buzz، وأنا قلت لك يحب يعجب العباد، يحب يقادي، انا مانيش غادي brother. عنده هو clash عندنا تسب فيا، تعرف في قدري، تعرفش قدري؟ انا clash ولا واحد مش بيك، فاهم؟ باهي انت وهذه نظريتك، تتصور اللي فما برشا رابورات توانسة قاعدين يعيشوا بالنظريه هذه؟ ما نعرفش. معناتها كي واحد يطيش له كلمتين ولا ثلاثه. culture مش ما يهمنيش في رابورات توانسه، احكي لي على ال culture تاع الراب، عباد تموت تقتل بعضها وتقيدي واحد، مش تفدليك خاطر. باهي نسمع لي اغنية تسب فيا مش تفدليك. هما افضل. ليه مش style ريم البنا؟ هذايا ريم البنا قسما بربي انا نعرفها ريم البنا. ريت نفسك تفضل قلت والله لا نعرفها. وراس امي اغلى مقام، ريت نفسك قلت لك نهار قلت لك سبيسيريه، انا كنت ال titre تاع سبيسيريه. بعدين هادي زعيم جايب ريم البنا، حدا طفل قال له سبيسيريه، انا نكتب خزر لي قال لي قول كلمه، قال لي شو ولا زبور ريم البنا، فاهم؟ خزرت انا قلت له مش style ي، خزرت انا قلت له مش style ي، كتبت مش style ي ريم البنا. لا اكثر لا اقل. عندك عندنا باه؟ لا اكثر لا اقل، انا نعرفها، انا تعرفني طفله، فاهم كيفاش؟ تقلقت ما عجبتهاش. بالرسمي؟ والله تقلقت. كونتاكتاتك؟ وحبت كونتاكتيني وانا قلت لا، حبت à travers اغاني، فاهم كيفاش؟ حب تحكي هي ممكن نقبلها، فما كلام زايد، اما انت juste على هي لا مش style ريم البنا، اش عندك عندنا خذ غادي ومنا، فهمت؟ والله اول مرة نراها وقتها قسما بالله زاري كان اول مرة نراها، معناتها انت ماكش قصدها وماكش معناتها ما عندي معايا شيء، من بعد كي وليت درا فاش تعمل معناتها عامل ستوريات عامل story وراني ورسم ميمتي الغالية ورسم ميمتي. اللي كلمني خوها قال لي كيفاش تقال اختي مش style ي، ça va راني ما مسكت والله كلمني خوها قال لي كيفاش تقول على اختي مش style ي، قلت له طب جدك brother ولا كيفاش؟ والله بالنسبة لي كلمة هي تنبزت من كلمة مش style ي. تنبزت ومن بعد زدت نبزت خاطر باش نحكي معاها امانه والله انا نعرفها ولا عندي بها حتى قصد، sinon تو عندي بها قصد ونعرف. شكون يسوكي يا بوبا؟ شكون بوبا؟ بوبا بشير. خلينا في بوبا. شبيه؟ شكون بوبا؟ بشير انا قلت لك عرفته à travers مين وحاط الواد يعرف. شكون يسوق يا بوبا في وجهه؟ انت في الاستوديو في وجهه قلت شكون هو اقصد انا سبيسياليه عاملها كيفاش؟ شكون يسوق؟ يا بوبا انا من السبيسياليه اللي عملتها مع مين؟ السبيسياليه الثانية عملتها مع بوبا، السبيسياليه الثالثة عملتها مع عبد السبيسياليه الرابعة عملتها مع كل مرة كل ما نعمل سبيسياليه نجبد واحد نحط معايا، فهمت؟ تحط معاك في مش ما فهمتش، تحط معاك في الكليب ولا في ال titre؟ نكتب ال titre وبعد نعمل كليب. بعد تعمل كليب في الكهرباء البوليس معاكم طفله، فما واحدة معاكم طفله مرت بوبا. OK مرت بشير. شكون يسوكي يا بوبا؟ هي علاش شكون يسوكي يا بوبا؟ جاتك ياك زاده؟ ليه سوكي non par contre ال période هذيك انا طلعت سوكي وصنفره وكل طلعت. صحابك صنفرات؟ لا ماني صحاب، ما عندي معاه حتى مشكل الانسان، كلاشيت وقلت واحد في الدنيا ما في الحياة ما عندي معاه حتى مشكل. شوف انا منظمين معناتها كان تخرج الشارع تسلم عليه معناتها حتى ما عنديش مشكل، ما عندي مشكل. juste هي جات في بار تكتبت في البار هذاك. لا مش جات في بار، انا ريت توركي ما كذبتش، معناتها قلت له برا توركي مصاحبك صنفرة، ريت توركي في واحد، انت rappeur tunisien تمثل رجال تونس انت brother، فاهم؟ ما تجيش rappeur تخرج توركي، ريت فيديو قلتها وكا. انا مانيش ما نسميش انا سبيت ولا عملت، انا ريت حاجة قلتها وكان. هي نجم هو غلط في هذيك. ما قلت شيء، بس قلت ما انت ما عندكش معاه مشكل، معناتها تقابلوا، اذا تقابلتوا في الشارع في بنزرت في بلاصة معناتها تسلموا على بعضكم. بالطبيعة بسلم على الناس الكل يا خويا. انا ما وصلكش هو بمشكله، ما وصلكش. لا حق ولد الناس، لا علاش نظلم في الراجل، لا برجوليه، لا. سماره ربي يخلص واحد. ربي يخلص واحد. شنو علاقتك بيه؟ ما نعرفوش. بالرسمي؟ والله ما نعرف. ايش ساعة يا اخي ما فهم باهي. سماره بعثت له مرة سماره message وقت يطلع لكندا وقال ما عنديش فلوس وسكروا لي compte وكل، فهمت؟ انا وقتها بعثت له message قلت له يا ولد الناس كان في كندا. منزل بورقيب. انا نعرف منزل بورقيب معناتها بالرابورات. est-ce que تحسب كوميتا وحدها؟ معناتها كوميتا منزل بورقيبة راه ما عندناش فيه حتى واحد ماهوش من منزل بورقيبة وما سيبورتيوش انسان مش من. لا فماش ما سيبورتيوش ولا سيبورتيو، هما كوميتا احنا كوميتا كل واحد بعد علينا كما قلت 3 كيلومتر. OK. هما في بلاصة انا بلاصة، هما 70 50 من 7 شكون عندك؟ تقشيره سفارة قبل كان عندهم فكرة مع بعض. سنة تقشيره بنزرت وهو بدبوي حلو جوجمه. بس فما هي هذه اغلبية الرابرات بنزرت. هي برجولية رابرات بنزرت تشوفهم الاكثرية. شكون اول واحد طلع في بنزرت؟ ممكن انت وقت تعيش صغير معناتها وتعرف اول واحد ترشح في بنزرت. كان عندنا اول استوديو في بنزرت رابرات صحاح يعرفوهم، باي par exemple اللي عملوا شو اسمه يا ربي يا ربي، اول استوديو كلهم سجلوا عنده ريستار هبطوا له كل هذا اول استوديو، اول استوديو في تونس. تفتوف الله يرحمه في عاد بن علي نحكي لك راهو السيد من بعد مشى معايا. بن علي كان ممنوع. لازم نقول ورقة بالضبط. كثير انا كنت سنة وعشرين. وليد كان اقوى واحد عندنا في الموسيقى في تونس، العباد الكل يعرفوه، تفتوف معناها c'était studio. اول واحد ضرب في بنزرت شكون؟ لا هذا استوديو نحكي لك كان يسجل العباد عملوا في الموسيقى. احمد تفتوف الله يرحمه. الله يرحمه نعم. عنده كليب. معناتها هذا اللي حل الباب في بنزرت امور استوديو موزيكا. ماشي بنزرت نحكي لك تونس، فينيكس كان يهبطوا، امباير كان يهبطوا، ريد ستار مشاو يسجلوا عنده. يهبط بنزرت بالضبط. السيد هذا مش سيد جملة، فهمت؟ كان معروف من قبل، فاهم؟ الله يرحمه. الله يرحمه نعم. ما يمينو جماعة هذوك شيء قديم قديم راهو، فاهم؟ كان هذايا معناها. sinon الواحد شكون ضرب في تونس عندي؟ لا قال لك في بنزرت. بنزرت كان عندها رمادة بزرت، فما groupe اسمه رمادة بزرت. كان فيه قلع، كان ضارب ال groupe هذا. كان خليهم مع بعضهم معناتها. كان groupe ذا نحكي كان بعد بن علي وواحد culture hip hop. من بعد بن علي، من بعد اول واحد ضرب اشرف تقشيره. تقشيره الاولى اول واحد. تقشيره قبل سنفراوي وسماره؟ لا تقولي بنزرت. OK. تقشيره اول واحد في بنزرت. نتصور اشرف. OK. باه من الله مريك لا صراحتك عجبتني. لا tranquille. الحقيقة صراحتك عجبتني. نخاف انا لا يكتبوا لي حاجة بالشات باش نسالك عليها. اسال خويا. وانت صريح برشا. خذ لك انا خليك اسقط. حسين جونيور. شبيه؟ حسين جونيور حكيت انا وياه. بعد حكيت انا وياه في التليفون مشيت لسوسه لقيت صحابه وحكيت انا وياه. صارت مشكلة بيناتهم؟ لا ما صارتش، هو زلق لي كلمتين اخر مرة. كان في freestyle قال اما حكيت انا وياه، راجل راجل قبل ما تصير هذه. باهي. حكينا normal. خير مرة زلق لي كلمتين زد بالفيزا وكندا، فهمت؟ رماهم لي في تيتي يعني قلت لك ترمي بلاك. حسين جونيور تو كي يرمي لك كلمتين هكا رجع له كلمتين هكا مش est-ce que يبدا ال beef من غادي ولا خاطر هو ما سبش، هو قال زد بالفيزا وكندا كما نقولوا، قال غادي. تبعش ال beef بينه هو وسكاراكو؟ لا انا ما بسي سكاراكو صعب ما نجي مع حد. نحن متفقين باش تجي معاه. هو حسين حكيت انا وياه، حكيت انا معاه، فهمت؟ اما انا سد بالفيزا وكندا حسيتها زلق لي كلمة، فهمت كيفاش؟ ما قالهاش ليك انت، اما انت حسيتها ليك انت. بس شكون سد بالفيزا وكندا؟ على شكون؟ على شكون؟ قولي تو احنا مثلا هو plus période هيك يدور مع اللابا واحد وكل، donc مخي مانيش خصايص زاد انا illusionniste كيفو، فهمت؟ نفهم نربط انا الخيوط معناها، فهمت شنو؟ période هيك يدور مع اللابا واحد. ترى شكون اخر مثلا مزلق لك انت ولا رجعت؟ لا مش هذا حسين تو زاد جبدوها ذكر نكاو حسيتها من حسين هكا وبعثوا يسد بالفيزا وكندا. و sinon ذاك اسمه موضوع اللقطة في بالي قديم برشا. قديم برشا كتاب وسكرته. صحيح هو موضوع قديم برشا وظهر لي ما فيش اي ظهر لي ما فيهوش حتى update، خاطر الناس كل اي حاجة صارت راهي تبعت. عنده حتى عنده كتاب وتسكر معايا، هو قاعد يتمحمد ويبربش ويحب في باله باش يقلقني، انا كتاب يتسكر تو زي اللي يحكي ويبعثوا لي عباد زمان هكا بالرسمي تو عنده شيء تريح في الكلام خلاص ضحية تو تقعد، فهمت؟ باهي. وانا نكتب زاد والله العظيم زاد كيف بكري في التيك توك قلت كتبت ال live وقعدت نشوف في الفيديوهات اللي هبطوهم. بوسعاده عرضوا لي زوز لقطات على بوسعاده، تحية لبوسعاده الزوز. عرضوا لي زوز لقطات على بوسعاده. اللقطة الاولى والله العظيم كي شفتها قلت زعما لا شنو رجع لها في البداية. واللقطه الثانية اللي ريته هو ظهر لي فيه هادي زعيم قال راهي راهو معناتها مريقل على الاخر ويقبل النقد. نقبل خاطر ما يقلقنيش، نعرف روحي ندردعني حد، نعرف روحي شنو تنقد وما تنقد، اما تولي بهامه وتولي ماكش فاهم انت وما تعرفش فاش تحكي وما تعرفش فاش تقول صحيح. وما تعرفش فاش تعمل. هذه هي اللي انا بالله سامحني خلينا نشوف est-ce que نفس هذه في ال clash اللي هبطها الاول وعصبه اللي يسمع فيك. انا هبطت clash بوسعاده؟ لا انت هبطت وقت ظني هو في clash بزل. لا لا معناتها يوصل المعلومة بالغلط. هم حتى معلومة يوصل فيها اصلا، هم حتى معلومة، هم كان ما نحبش. انت ماخذ في خاطرك منهم؟ ما ناخذ لا حكي. لا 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 شكون باش ياخذ خاطري؟ مش كي تهبط ويرياكتيو لك ما عمرك ما عطيتهم لا copyright لا شيء. لا انا عمري عطيتهم، لا ما نعطيش حتى ما نعطيهمش. ما تعطيش به تتفرج كي رياكتيو عليك؟ كنت كي كانوا يرياكتيو نتفرج والرافي برشا كي كانوا يرياكتيو معناتها ما عادش يرياكتيو هما. وانا ما عادش نتفرج بالبيت. هي ما عادش هما ما عادش يرياكتيو. انا صارت مشكلة، فما مشكلة. ما صارتش مشكلة. انا نجي نحكي لا لا انا جيت قلت له يا اخي راك كبير انت بين برجولي، حكيت معاه اجى عمل هكا هكا ولد الناس راه ما يجيش هكا، بعثت له des fichiers ويكيبيديا اقرا اش معناها راه برا تعلم برا بلادي برا شيء. من بعد شنو انت بعثت الكل؟ يا زكاما يحب السيف يدخل معاك فيه، هو زكاما وخوه زكاما ما بتحب تنطقني، وخوه زكاما اكثر منه يغلطوا في génération، يغلطوا ال mouvement تاع l'hip-hop هيك كان هو باهي. طريقة النطق، طريقة الكلام، طريقة اللي تحب انت يحكوا فيها بالغلط ويحبوا يردوا عباد كيفهم غالطين، فهمت؟ انت كي حكيت معاه وبعثته الويكيبيديا من بعد شنو؟ من بعد réaction على شنو؟ انت réflexion على شنو؟ انا نقول نلقى كيفاش نقول الحمد لله، ويقول لي نلقى تشا نقول الحمد لله، فاهم شو وين يهزها؟ انا في titre نقول نلقى كيفاش نقول الحمد لله، هو réacte يقول نلقى تشا نقول الحمد لله. هز بالغادي الغادي تهز وتحط واحد ما يصلحوهاش، ما يصلحوهاش كي تتعدى. مرة واثنين وثلاثة تكاو brother بار يخرج تولي وعمل عليا فيديو واحد لا نعطيكش نابق انت وخوك. انا بعثت له message قلت له اسمع، قال لي خويا في الحبس، قلت له ربي يخلص واحد، قلت له كي يخرج خرج بس عاد، قلت له تلموا الزوز راهو في حالكم ولا لكم الزوز، قلت لهم كم زوز اخوه اش قالوا؟ قلت لهم يعملوا وين بضحك لك باش كالعادة كل انت عارف انت وخوك خويا اش قالوا لك سيبني بالكلام البقبق واللقلق وين مانيش هكاك. والله اقسم بالله العلي العظيم انا ما في باليش اللي شاده بيناتنا، معناتها ما عنديش معناتها انه قولي خذوها محترميه، قولوا العباد تسبني، يقول ما هي شاده ما يشدش معايا انا هذوكم brother شد معايا ليش بيك سلسدل العزيز هذوكم بالحق نحكي معك باش يحب هو راب موزيكا ثقافة شارع culture شنو يحب سلسدل بالحق niveau bas على الاخر هذاك، فاهم شنو؟ ترى يا خويا اقعد كون انت بالخشيش اللي خرجت بسمح وخرج يعمل ابعدني انا تبارك الله يسلمك. صدم مني صدم منك والله العظيم. جيبني وندم. والله ليه علاش علاش؟ وين كف فكي. لا كلمتي نقولها هي عجبه مش عجبه ربي. الو يلعب صاحبي يلعب. شكون؟ بيجوب هذايا ما 3 دقايق ويجي يقول ليه والله ليه ما عنديش علاش نندم يا اخي، راه والله فات ريت باش نسالك حاجة، ريت انا ال concept هذايا راني متهدد عليه عندي عامين تو، عندي عامين 3 باش يخدموا فيها يخدموا فيه ستريمرات كبار، كيش فيها انا قلت ما فما حتى streamer تونسي ينجم يجيب مثلا العباد الكاسحه في تونس، العباد اللي كاسحين donc هاكا صاحبي بديت بالواحد معناتها هكا راهو les vues معناتها راهو العباد كي تركش sinon bro جاب تحكي لهم الكل والله انا فما واحد ميت عليه بلاد، انا فما حتى واحد ميت عليه بلاد، انا شد ثنيتي وحدي كل جيل العباد تما ترمي عليك في بلاد شنو؟ نطبس راسي تحت ونقول هذيك الصح. علاش قصدينا؟ والله ما نعرف اسالهم هما ما تسالنيش. توا اللي يسب الله يتقلق brother اذا فما عباد تتقلق حتى بديت انت فما عباد تعرفهم يجيو يسبوك يتقلق يراك حسب بالنقص انسان سبحان الله يتقلق. فما عباد ما عندها ثقة في الواحد تراك تحس بالنقص. عباد قلوبها سبحان احنا الله. نفهم مش هي ملخص الحكاية انه انت ساعات تهبط موزيكا هما ينطقوا في الحاجات اللي انت تحب توصلهم بالغلط. مش ينطقوا، يقولوا فيها بالغلط. بالغلط. و à part انت معناتها تنتقد، اما تجي تفسر العباد بالغلط وتفسر العباد حاجات بالغلط، والمشكلة قاعدة تمشي بالغلط وتزيد وتمشي واحد، فهمت؟ انا قلت انا عطيتك un petit exemple وانت حبيت توضح له ولكن المعلومة اللي وصلتها بالغلط. ياسر مش حبيت يا اخي وصلت تعرفتوا في المساجات ما تعرفتوه ما افهم افهم. بعد راش قال لي يا اخي قلت له سيدي يا رمسينا ما يعجبكش زاد. ما ذاك النهار وهذا النهار ما عادش réactif وما عادش في امور réactif ماهوش موجود، راه كان بالنسبة لتونس انا مش موجود، انا نفهم كلمتين ما نعطيش لاب هو خوه والله الرابع ما نعطيش لاب هو خوه بريقل انا ما نعطيش لاب واو يقول بعد يطلع وسجل ويقول لي راه نعطيش لاب كي يطلع ربي ويهبط راه نعطيش لاب. بس هذا كبير كانت مع مشكلة الصغير والكبير بريقل راه نعطيش لاب. صباح الخير. انا عارف اللي هو باش يرياكتي وباز باش يعاود يتفرج في ال live وباز باش يجاوبوا.